خونا راه طاحت ليه القبعة ديالو، راه هبط باش يجيبها. نتمنى يكون تعجبكم هذا الحماق هذا. فكما قلت لكم حنا ماشي فشي، حنا بالنسبة لي انا حنا ماشي فشي بلاصة اللي يعني غريبة علينا. هاد البلاصة حنا ديما كاينين فيها وحلينا فيها عينينا، ولكن ما كناش نخص واحد الوقت باش يعني نستغلوها كل week-end ونجيبوا فيها دوره. فالمهم كنتمنى يعجبكم هذا الحماق هذا. والمهم الى بطبيعة الحال الى عجبكم قولوا لي في ال commentaire باش كل مرة نخرجكم من جهة من الجهات اللي عندنا. يلا نتمنوا تكونوا كتستمتعوا معنا في هذه المغامرة. دابا عرفتي مع باقي الحال، جينا مع الصباح، الدنيا باقا سارده كما كتلاحظوا، الرملة سارده، وهذه ماشي رملة، هذا حمري. اللي ما كيعرفش الحمري، هذه واحد المادة كانوا كيبنيو بها وباقي الناس كيبنيو بها لدابا. الناس اللي يعني كيبنيو بها الديور، يعني كانت كتعوض السيمه. راه مول القبعة. مرحبا بكم في الرحلة ديالي مع محسن والقبعه. القبعة اللي كانت ما بغاتش ترافقنا في هاد الرحلة وكانت بغات تمشي، ولكن سحمين ما تزاقلش معنا صحاب. انا غيسمح فيها ساعة وقيله. المهم حنا بغينا الكاميرا ديما تكون خدامه باش الا جاب شي واحد فينا الربحه تشوفوها، فهمتي؟ هذا هو الهدف من عندنا. ما بغينا تفوت عليكم حتى لقطة. واو واو، واحد الخلفية زوينة. شوفوها معنا بالقدام. عرفتي حنا راه الناس ديال الباديه كاين واحد النوع ما تيتفاهمش، ما كيتفاهمش. تمشيو هنا. تمشي يعني تمشي عنده للدار ما يخليه يرحب بك، تاكل كلشي، ولكن بحال قلتي الضرر ما تيبغيوش. حنا دابا حنا كنمشيو فوق الحقول، حيت ما اضطرينا نمشيو فوق الحقول. الا شوفنا شي واحد راه ما غيعقلش علينا. واو. وغادي غادي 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 وداير صاكي في كتافي وباغي نعرف حق رجال. لا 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 خا مسكير، حنا ما بغينا نعرفوا لا حق رجال لا والو. حنا غاديين دايرين صاكنا فوق كتافنا، غاديين باش نشوفوا الطبيعة ونحاولوا نفوجوا على الناس ونغيروا لهم شوية ديال الروتين. Okay, it's okay, it's okay. اخوان باقيين شادين الطريق. المهم كنتمنى يكون تعجبكم هاد المغامرة اللي الاولى بطبيعة الحال اللي درنا، غادي نوليو نديروها ان شاء الله كل week-end، غنوليو نخرجوا من شي جهة لشي جهة باش المهم نحاولوا نبينوا لكم ونوريوكم بعض من هاد الحوايج اللي اخوان حنا وصلنا لواحد غبنا عليكم شوية، ولكن غبنا غير في المشي. وفي كتعرفوا يعني باش تبقى تصور مثلا واحد 4 السوايع ولا 6 ديال السوايع وانت غير شاد الكاميرا وكتصور، اكيد يخصك بطاريات وهما ماشي غير يعني. غادي نحاولوا نخلصوا لكم الاماكن كما كتلاحظوا، طبيعة، مناظر خلابة. كنتمنى توصلكم هذه الصورة كيف ما هي، الهواء شي حاجة اللي واعرة بزاف. كما قلت لكم يعني هاد الخرجه هادي اول مرة غادي نديروها، هاد الاماكن راه حنا حلينا فيهم عينينا للاسف، وما عرفتش الانسان كتلقاه ما كيدير والو وما كيستغلش يعني ما كيستغلش واحد النهار ولا ال week-end مثلا باش يعني يخرج بحال هاد المناطق، يغير الجو، يشوف هاد المناظر يعني فهمتي. المهم هادي فكرة ولات عندي ودرتها اليوم، وغادي نحاول ان شاء الله نديرها في كل week-end، غادي نحاول ندير شي خرجه بحال ما هكايا. المهم الطبيعة، كنتمنى يكون تيعجبكم هادشي، كنتمنى تستمتعوا شوية معايا في هاد المغامرة وتشوفوا، وان شاء الله باقي المغامرة باقا الله بدات يعني، باقي حنا باقي كان عندنا الهدف هو اننا نمشيو لشي جبال اللي كيبانوا لنا من اللي كيبانوا بعد بزاف. المهم حنا بدينا كنقربوا ليهم، ما بقاوش كيبانوا لنا بزاف. الدري صاحبي كما كتلاحظوا راه كياخذ السيلفي ليه، اماكن ديال السيلفي، اماكن واعرة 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 بزاف. المهم كنتمنى تعجبكم وخليكم معايا وخليكم مع الطبيعة. يلا شوفوا معاكم، شوفوا روسكم، شوفوا شوية الطبيعة. يلا. اخوان كنغبروا عليكم مرة مرة، ولكن راني قلت لكم على حساب ال charge باقيين كنعيشوا معكم في الطبيعة. تقدر هنا تقدر تغوت كيما بغيتي، ما نعرف واش وصلنا لديك البلاصة اللي تقدر تغوت يبقاو يردوا عليك، تبقى تسمع عاوتاني الغوات يرجع لك مع البرد وكذا. البرد ما يخليكش تعاود تسمع الصوت ديالك الا غوتيه. شلاط على سلامتنا. الوقت بقات معاقله عليه مزيانه، باش بقات عاقلة عليه صافي، باش مابقاش ديما تدخل دير الوقت. مع غادي وتتعاود ما كتحسش بالوقت كيفاش تيدوز. كما قلت لكم الاخوان، هاد العام راه ما طاحتش الشتا بزاف، موالف هاد البلايص هادو كتلقى فيهم الربيع ما شاء الله، الربيع بزاف وجميع انواع ديال الربيع كتلقاهم نايضين دابا. المهم شوية، ولكن المناظر كما قلت لكم المناظر راه خلابة بزاف. والمهم تنحس براحة، تنحسوا بروسنا ماشي تنديروا شي حاجة اللي هذه اول مرة كنديروها. اكشن اكسيون. سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الحلقة هذه. عرفتي دابا الدراري ديال الدرب كاملين ما كاين اللي كيشوفوني تيبغيو يجدوا فيا، ما كاين. سيادنا السلام عليكم. المهم احسن تقديم تقدر تقدم به الناس ديالك وتدوي معاهم هو سيادنا السلام عليكم. يعني باش تعرفونا طلعنا بزاف غادي تشوفوا يعني هاد اجي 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 اجي، فين غادي يا صاحبي؟ clique معاك على هادي باش الجديد اللي جاي يوصلك بلا ما تقلب عليه.